Bon, salam alaikum. اليوم حنشوفوا une nouvelle formation de logiciel ETAPS 2013. L'ETAPS 2013 عنده plusieurs caractéristiques حاجة جديدة. عنده les propriétés تاعو caractéristiques تاعو حاجة جديدة. Par exemple تقدر تدي لي بلان من لوتوكاد directement vers l'ETAPS. ما تعاودش ديسيني البلان تاعك في l'ETAPS. Par exemple هذه première caractéristique. حاجه جديده في لي طابس ابخي كي دير لي كالكول تاعك لي مود دير الفيراياج اكسيتيرا تقدر بلي طابس تخرج اون نوت دو كالكول ديريكت من لي طابس فيها بليزيور كاركتيرستيك باغ اكزومبل فيها حتى الديسان دوتوكاد بور الفيراج دي بوتون دي بوتر فيها لي فيريفيكاسيون باغ اكزومبل qui suivent le règlement algérien RPA ou des autres règlements. Les différentes vérifications. اليوم حنبداو البارتي نقسموا هذه الفورماسيون à plusieurs parties. Première partie اليوم حنشوفوا كيفاش نديروا l'exportation de l'AutoCAD vers étapes 2013. Premièrement ها البلون تاعنا تاع l'AutoCAD هنايا. هذا البلون تاعنا انا دايرين هنا لي بوطون لي بوتر عندنا بوتر برينسيبال بوتر سيكوندير هذو لي زاكس هذو هنايا راهم لي زاكس تاعو هنا عندنا هذو اللي راهم هنا عندنا لي بالكون ودرنا حاجه بعماد هذا البالكون جاي هكذا عشان البالكون ما نقدروش نديسينوه في لي تابس درنا هكذا ونشوفوا كيفاش حنديسينوه اليوم كيفاش نخدموه عندنا هنايا درنا دو فوال زياده هكذا هنا هادو هكذا درناهم زياده باش نشوفوا كيفاش نرسموهم برك اليوم هذه هي الفيلا تاعنا بون حنسيبريمي هذو لي كوطاسيون ماذا بيا ما نديهمش لي كوطاسيون ما نديهمش انا لي كوطاسيون معايا فير لي تابس ندي جوست الديسات تاعي بلون voilà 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 bon l'étape 1 voilà ريجستري هذا الموديل l'étape 1 هذا الموديل تاعك تيجستري بون راني خادم اون سنتيمتر باغ اكزومبل هذو لي بوطو 40 سنتيمتر راني خادم لونيتي عندها امبورطونس كبير ليتاب الاولى نروح نريجستري هذا ندير انريجستري سو نديرو سو فورما دي اكس اف تاع ليتاب دي اكس اف نريجستريه ميم لو ميم نون بروجي 1 نريجستري اوكي لازم نخرج من ليتابس ما نبقاش اف في الاوتوكاد ما نبقاش فاتح الفيشي الاوتوكاد اوكي اوكي راني غلقت دوكا الاوتوكاد وحنفتح دوكا ليتابس فوالا لا فونيت تاع ليتابس 2013 شابه بزاف هنا يحط لك لي موديل تاعك تاع القدم لي موديل القدم تاعك اللي خادم لي بروجي قدم انا ندير نيو موديل كي نديرو نيو موديل فوالا هنا عندك التيب تاعك تاع لو ريغلومون تخدم به يوز بي سيتي ويت انا نخدم سي اي هنا نخدم بلو كود بور ستيل ديزاين كونكريت ديزاين لو كود 2 3 هنايا هادو تاع الستيل سيكشن داتا باز تاع تاع الريبار رونفورسمون لورو كود ندير هنا لورو كود اوكي هذه هنايا ريغلومون شوفوا هنايا فوالا لي زونيتي اللي يخدم بهم هنايا لي زونيتي اللي يخدم بهم هذا ريغلومون باغ اكزومبل بالمتر دوغري سنتيمتر اكسيتيرا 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 اوكي نديرو بروميير نيو موديل هكذا بون دوكا نكملو كيما حبسنا بون هنا نختار نوع دي زيتاج باغ اكزومبل نختار ا بلس 1 دو زيتاج لا هوتور ديتاج هذا ما يهموناش تاع 3 ولا هكا سا ديبو لا سوكي تاعك المهم انا ما ندخلش لو ديتاي تاع هادو لي تابس قديم فيه هادو نديرو بلانك اوكي عندنا نيو موديل مانون دوكا راح نشوفو ندخلو نديرو لامبورطاسيون دو موديل تاع لي تابس تاع لوتوكاد داكور فايل import file of architectural plan اوكي روحو البيرو هاوك بروجي اوكي بو هنايا عندها امبورتو كبير هنا الفاكتور اللي حنضرب فيه سي سكالا فاكتور حنضرب فيه هنا اليونيتي اللي خدمت بيه هنا في الاوتوكاد سي لو سنتيمتر النومبر دو ستوري اللي خيرناه مقبله هاوك دو ستوري اوكي اوكي ندير اوكي هاوك البلان تاعي تاع الاوتوكاد بون هذا ما يستحقوش نغلقوه هذاك بون نديرو هنا بلوز امبورطونس نديرو هنا سيميلار ستوري
لا راكم تروماركو بيان ما جابش واحد الحاجة هنايا هياك البالكون تاع هنا ما جابوش. هذه يعني دايره انك شغلتها في الاوتوكاد بالك عند كاين واحد الحاجة عندها امبورطونس كبير. كي تكون ترسم في الاوتوكاد لازم كل حاجة تعطيلها لو نوم تاعها. باغ اكزومبل لي بوطو كي ترسمهم هذو لي بوطو كي ترسمهم عندهم لونو بوطون لي بوتر برينسيبال عندهم لونو تاعهم. كي تجي لهنا اوبسيون architectural plan object option هنايا تلقى واش راكم ديسيني في الاوتوكاد راك ديسيني شوف لي بوطو راك عطيلهم كولور لي بوت برينسيبال عطيلهم كولور لي بوت سيكوندير لي فوال لي بالكون اي لي زاكس. دوك نعاودو لي الاوتوكاد هاهما الاوتوكاد تاعي. بون الاوتوكاد راني مديسينيه نورمال بالكون عادي اكسيتيرا اكسيتيرا. بون نورمالمون كلش راه نورمال ما باليش علاه ما جابهاش. المهم ما يهمناش حنا دوكا لامبورطونس كبيره تاعنا دوك كيفاش نخدمو هنايا فلو فلي تابس. دوك حنايا هذا البلان اللي جابولنا جابلنا جوست اللي كيما نقولو لي غريد لاين لي ليميت تاع لي بوطون تاع لي بوتر اكسيتيرا. كيما راكم تشوفوا هنايا لي طابس فيه هذه لا فينيتر جديده موديل اكسبلورر. هنايا الرابور اللي حكيت لكم عليه من قبيله كيف تخرج الرابور تاعك واش يجي فيه مازال ما دار فيه والو الرابور. هو هاو بدا يدير هاوك الرابور تاعهم هاوك البلو تاع السيكتور تاعك كيف يطلع الرابور. فوالا ما يهمناش دوك الرابور حنا نولو البلو تاعنا. بون نجي نديرو ديفاين دوك راكم ديفيني لي سيكسيون تاعك مانيوالمون نورمال ولا كاينين نوتر ميثود تخدم البروجي تاعك الاول وتريجستري لي سيكسيون تاوعك ابري مرة اخرى تجيبهم امبورطاسيون نيو بروبريتي. نتا كي تخدمهم مرة الاولى دير اكسبورت تو اكس ام ال فايل. نديرو ان اكزومبل بون هذا اللي باغي نموديفيه كونكريت بيم تاع لي بوتر باغ اكزومبل رجعوها هذه 40 نرجع لا كولور تاعها نبدلولها باغ اكزومبل هاي لا كولور تاعها اوكي ندير اوكي راني ريجستر لا بوتر تاعي. دير هنايا اكسبورت اكس ام ال بون هذه لا بوتر تاعك كونكريت كولوم ستيل بون باغي هذه باغ اكزومبل تريجستريها اوكي تريجستريها هنايا موديل ما نديرو ريلي. بون كمل انريجستري بون نعطيها لو نو هاهو اوكي تجي لهنا تعطيك باغي تجيب لي سيكسيون قدام ماتيريال بروبريتي سيكسيون بروبريتي سيكشن فام سيكشن تجي لهنايا امبورت نيو بروبريتي اوكي استنى شويه تجي لهنايا تحط له وين راك حاطها بون راك حاطها في البيرو ما باليش. بون هذه هي اوكي هاوك لي ريجستريتو من قبيله تقدر تعاود تجيبو هاوك او جاني عشان عندي واحد قديم اوكي. بون هنا ديليت بون ما نحاولوش عليهم دوكا ما يهموناش. دوكا انا باغي نديسينو هنايا كي تبغي ديسيني تاع بوجي اوبسيون اركيتكتور بلان اوبشن دي سيليكسيونيهم كامل تخلي غير لي بوطو انا باغي نديسيني دوكا لي بوطو اوكي هاماك لي بوطو تاعي. تجي ديسيني لي بوطون بون شوف لامبورطونس كبير شبه حاجه شابه بزاف هنايا. بون كونكريت كولوم هياك تجي تقول له هنايا خدم لي سونطري لي الخدمه ودير لي لاركيتكتور لاير دوك يدير لي ليميت تاع الاركيتكت. شوف كيفاش يديسيني دوكا لي بوطون فوالا ندير 3 دي فوالا 3 دي هاماك لي بوطو تاعي هذوك ا بلس ان عاودي هذوك 2 ايطاج اوكي دروك نعاود نولي بون نحي لي بوطو باش ما يخلطوليش الحاله كوليم اوكي اوبشن اركيتكتور بلان اوبشن ندير دوكا لي بوت برينسيبال لي بوت سيكوندير انا حنديسينيهم لو ميم بوتر كيف علاش ماش باغي ندخل في لي ديتاي بزاف. نجي دوكا نديسيني لي بوتر تاوعي بيم كونكريت بيم
نمشي من هنا. بون عاود ديسينا البوت الاولى. بون باش نشوفو لي بوت كيكون يديسيني فيهم هياك. اوكي راكم تروماركو راني نحبس مانيش باغي نكمل بين هي نورمالمون نبدا منا حتى لهنا باش تجي البوتات تاعنا كومبلي نورمالمون هكذا تجي ماشي كيما راني مديسيني هذه الاولى. بون ما يهمنيش انا ماش باغي ندخل في لي ديتاي تاع لي تابس بزاف. راني باغي جوست نوريكم كيفاش ديسينو لي كاركتيرستيك تاع لي تابس 2013. بون allez c'est bon. بون هذا لي تابس 2013 بريسك نقدروا نقولوا باللي عنده لي ميم كاركتيرستيك تاع الساب كان اشاك فوا فيه دي زوبسيون بزاف خير من لي تابس. مي هذه المره لي تابس ديروا فيه 2013 هذا ديروا فيه بحال لي كاركتيرستيك شابين بزاف. Entre les caractéristiques, l'importation du plan de l'AutoCAD vers les TAPS. Et deuxième caractéristique, c'est la note de calcul يقدر يعطيها لك les TAPS اللي فيها plusieurs caractéristiques de bâtiment تاعها. بون راني ديسينينا دوكا لي بوت خمك هكذا دوكا تجي لهنايا اوبسيون هذا اللي شوف هذه تاع تجيب من لوتوكاد فير لي تابس فيها حاجه شابه بزاف كي يكون عندك لي بالكون ماشي درواك شغل فيهم دي بالكون سيركولار باغ اكزومبل اللي حيبني جامع القبه هذيك الفوقانيه ما تقدرش ديرها بلي تابس كاين بزاف صوالح شابين. بون نجيو نحو لهنايا لي بيم يبقى يبانونا دوكا غير لي فوال. تجي لهنا ترسم لي فوال تاعك نورمال عادي. بون انا مديفيني يعني نخدم شغل با ديفو نخدم دوكا با ديفو مانيش مديفيني هاد لي سيكسيون بوكا نجي نديفيني كلش. اوكي ندير لا 3 دي تاعي فوالا الباتيمون تاعي سي تري رابيد بزاف شوف تسرح المره الاولى برك. زيد تعاود تجي لهنايا اوبسيون تخبي الاخرين اركتيكتورال بون تنحي لي فوال دوكا تخلي تبين غير لي بالكون هماك لي بالكون تاعنا. تجي ديسيني الاخرى تاعك البالكون تجي لهنا باغ اكزومبل دي سلاب راكم ديسيني دير لي كاركتيرستيك تاع سلاب تاعك. بون هذه الميثود الاولى. ميثود دوزيام اركيتكتورال تقول له تجي لها تخيل تقول بلي اركيتكتورال شوف كي تمسح هكذا هوب نتا راكم ديسينيها في الاركيتكتور تاعك لي داك تجي ديسيني الاخر تاعك لا دال تاعك. بون ما نديروش سلاب نديرو دوكا داك لا دال. اوكي راك كملت دوكا هكذا نورمالمون كملت موديليزاسيون تاع السيكتور تاعك. هذه سيكتور سامبل تقول بلي تقدر تموديليزيها في لي تابس ça prend ça 15 minutes 20 minutes تموديليزيها نورمال. مي لو كان عندك نتايا سيكتور فيها دي زانكلينيزون عندك لي بوطون انكليني عندك لي بوطون لي فوال انكليني عندك لي بالكون ماشي دروا باغ اكزومبل فيهم لا كورب لي بالكون تاعك كيما هنا هذا البالكون هكذا. سي لو كان عندك لي بوطو جايين هكذا فيهم لانكلينيزون لي فوالا لي فوال تاعك لو كان جاو هكذا هذوك كيفاش ديسينيهم في لي تابس شيء صعيب بزاف. علاش راكم تشوفوا لي بلون الاخرين تاع لي سيكتور الاخرين فيهم لي فوال انكليني باغ اكزومبل لا بيبيوتيك جديده تاع لي ويسون فيها لي فوال انكليني لي بوطو انكليني. فوالا انا اليوم تعلمنا كيفاش موديليزو هنايا في لي تابس لي زوتر كاركتيرستيك كيما لي تابس القديم كيفاش تدخل الماسترز كيفاش تدخل سباك دو ريبونس كيف لود كيسز لود كومبينيشن كيما لي تابس القديم تلونسي كالكول كي تلونسي الكالكول ودير الفيراياج تاع لي بوطون تلونسي الفيراياج تاع لي بوطون تاع لي فوال
نجي لواحد الحاجة يسموها رابور. الرابور تاعك تاع لا ستركتور كامل. فوالا ها هو الرابور. شوف كيف راك حاط لا ستركتور تاعك، شوف كيف يبدا لك الرابور. هذا الرابور قادر تنريجستريه، دير اكسبورت تو وورد. اوكي دوكا اكسبورتيه فيها الوورد، ها اكسبورتيه فيه الاكسبورتاسيون. رابور بروجي ها هو كيخرج لك هنايا رابور تاعك. تجي دوكا تشوف الرابور تاعك كيفاش داير. ها الرابور، هاي لا سيكتور اللي رسمناها ديزينينا هذا وين. فوالا واش فيه هنا لي تيتر. بون هذا الرابور مانيش كامل عاش ما لونسيتش لي كالكول، يعطيك غير لي ديتاي تاع لا ستركتور تاعك. لا ستركتور تاعك هنايا شحال فيها النومبر دي ستوري، شحال فيها من ليليفاسيون اكسيتيرا، يعطيك لي كاركتيرستيك تاع لا ستركتور. لو كان لونسيت لي كالكول تاوعي يمد لي لي ديفيرون ريزولطا تاع لي كالكول. فوالا ما لونسيتش كالكول. فوالا المهم هادو لي كاركتيرستيك تاع لا ستركتور تاعي. او يحبس هنا طاني 8 باج، علاش ما لونسيت الكالكول. لو كان تلونسي الكالكول تاعك هنايا لود باترن هذه منا شحال راهي لود باترن سي 1 بوغ لي شارج بيرمانون 0 شارج لايف. هذه في لي تابس دو توجور نخدمو بها هكذا. سي ان اكزومبل برك. لو كان تلونسي الكالكول يعطي لك لي زوتر ريزولطا. لو كان زيد تلونسي لي كالكول تاع الديزاين، لي فوال لي بوطو لي بودر، زيد يعطي لك لو فيراياج تاعهم. ابري يعطي لك الديسان تاع الفيراياج تاع لي بوطون تاع لي بودر اي تاع لي فوال. هادو كيفاش نخرجوهم كيفاش نديروهم لازم لنا مره اخرى ان شاء الله. اليوم رانا شفنا كيفاش نخدمو في لي طابس، كيف نديرو لامبورطاسيون ليكسبورطاسيون ليكسبورطاسيون دو لوتوكاد فيغ لي طابس. هذا اكزومبل سامبل، ونتلاقاو ان شاء الله مره اخرى ان شاء الله مع لا سويت نتاع هذه الفورماسيون ان شاء الله. السلام عليكم.